من بعد ما نكونوا صبغناهم بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا من الخلف، انا عندي هادو ديجا كنت مقاداهم، غنوريكم في معلقه مازال ما مصبوغاش. كناخذوا الغراء الابيض كنديروه في الوسط ديال المعلقه بهذا الشكل، من بعد كنغطسوها في البريو او الجليتر بهذا الشكل هذا. الشكل هذا كيف ما كتشوفوا كنخليوها حتى كتنشف. من بعد فاش كتنشف يعني كيولي الشكل ديالها بحال هكا يعني ناشفه، كناخذوا نديروا طبقه ثانيه ديال الغراء باش يحمي لينا الجليتر هذا ما يتشتتش مع المده. يعني واخا كتشوفوا دابا اللون ديالو ابيض فهو من بعد غادي يولي ما كيبانش. كنخليوه بحال هكا حتى كينشف. كنديروا هاد الطريقه هذه لجميع يعني المعالق اللي عندنا. من بعد فاش كنكملوهم غنوريكم دابا ان شاء الله الطريقه باش غادي نقادو الديكور ديالنا. من بعد يعني ما نشفوا ليا المعالق بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا فكيولي يعني كيبان البريو، كتنشف هذيك الكولا ما كتبقاش تبان. كناخذوا هاد القطعه ديال الكرتون اللي انا ديجا يعني صبغتها بهذا اللون الفضي اللي عندي دائري. كتقطعوها باي حاجه يعني عندكم دائريه على حسب الحجم اللي بغيتو نتوما، ممكن تستعملوها كبيره او صغيره. انا غنستعمل غير هذا الحجم هذا صغير باش نوريكم الفكره. غناخذوها بهذا الشكل هذا وغناخذوا المرآة وغنحاولوا اننا نثبتوها في الوسط بمسدس الغراء. من بعد ما لصقنا المرايه بهذا الشكل هذا غناخذ شي زينه يعني عندكم ممكن تستعملوا اي حاجه. انا هذه كانت ديجا مع هذه المرايه هذه خديتها غادي نلصقها من هنا من الفوق يعني باش ما يبانوش هاد الجناب هادو ديال المرايه. بعد ما لصقتها بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا دابا غادي ناخذوا واحد شويه ديال الغراء وغادي نديروه في هاد الجناب هادو كاملين يعني، ونديروا عليه شويه ديال البريو باش الفراغات اللي غادي يبقاو ما بين المعالق يعني ما يبانش الكرتون من التحت بهذا الشكل هذا. غادي ناخذوا دابا البريو وغادي نرشوه بشويه في هاد البلايص هادو. غادي نخليو دابا هاد البريو هذا حتى ينشف تماما، عاد غادي ندوزو ان شاء الله للمرحله باش نلصقوا المعالق. دابا بعد ما نشف لينا هاد البريو هذا كيف كتشوفوا غادي نلصقوا دابا ان شاء الله المعلقات بهذا الشكل. بعد ما ساليت هاد الدائره الاولى غادي نحاول ندير جوج ديال الثقوب يعني فاش تعلق لينا المرايه، جوج ديال الثقوب ونديرو فيهم هاد الحبل هذا باش نعلقوا منه المرايه.